خنقتك. وعباد الله راه حمقتونا، ما عرفناش فوقاش نصوموا. واش تيقول لك الاربع، واش تيقول لك الخميس، واش ما قدروش انكم تفاهموا بعضياتكم؟ الجزائريين والمغاربة قلبتوا دابا السياسه، ما بقاش سياسه، الدين دخلتوه في السياسه. هذا la mosquée de Paris تيقول لك بان mercredi، و la mosquée ديال بوردو واللي كاين في l'Alsace وكاين في Franche-Comté تيقول لك لا راه سميتو، تيقول لك لا راه jeudi. وحمقتونا والله تحمقتونا. واش ما قادرش انكم تتفاهموا على نهار واحد؟ ما قادرش تفهموا. المغاربة شافوا بان ما كايناش la lune، قلبوا شافوا بان la lune ما كايناش، قالوا بان غنكملوا 30 نهار حيت كتكون في الشك، حيت الطقس la météo ما كتخليكش انك تشوف. والجزائريين داروا واحد الاجتماع في باري وقال لك لا حنايا الاربع. وما قادرش انكم تفهموا بعضياتكم. واش باغيين تحمقونا ولا شنو؟ ما تقدر ماشي مرضتونا وتا مرضتونا. دابا بقينا جالسين شنو نديروا؟ واش نفطروا نصوموا لا شنو غنديروا؟ غتلقى النص في العائلة ديالك صايمين والنص الاخرين فاطرين، بحال اللي كان وقع هذه وقيله شي 15 عام ولا 13 عام اللي كان وقع واحد الخطرة كانت في فرنسا، ماشي اول مرة كتوقع في فرنسا. واش ما قادرش انكم تفهموا بعضياتكم؟ هذوك الشراف les retraités اللي جالسين في الجامع ماشي كلكم، ما كنعممش، ما قادرينش حيدوا علينا من تما وخليو الناس اللي تكلفوا اللي قادين هما اللي يتكلفوا، وتجامعوا بعضياتكم وهضروا وغيتفاهموا. راه غتديو التقليد ديال هاد الناس، كاين غتديو التقليد ديالهم شي غدا قدام الله ما غنسمحوا لكمش، نجيكم انا من الاخر. حمقتونا، ما قادرينش على المسؤولية، حيدوها وخليو الناس يتكلفوا. راه كاين الناس مساكن des jeunes اللي يقدروا انهم يتكلفوا بالمسؤولية ويشوفوا، ساهل يشوفوا واش كاين la lune ولا ما كايناش، يتفاهموا على كلمة واحدة بعضياتهم، يكون واحد ال communiqué مرة واحدة. بقى حنا غير تابعينكم، ما عندنا شي مشكل، ولكن غير تفاهموا. واش ما قادرينش تفاهموا؟ واش حنا قال لك كيتبع الجزائر، قال لك كيتبع المغرب. حنا المغاربة ما كيتبعوش المغرب، باش نقول لكم واضحين، حنا المغاربة ما كنتبعوش المغرب شنو كيديروا كيفطروا، حنا كنتبعوا البلاد اللي حنا عايشين فيها، هادشي اللي كنديروا. حنا ما كنشوفوش كتسحب لكم، كنشوفوا حنا في المغرب تيقول لكم غنصوموا ولا غنفطروا. بالدليل شحال من مرة كان المغرب كان تيفطر وحنا كنا كنصوموا، والعكس. حنا ما كنتبعوهمش، حنا كنتبعوا البلاد اللي حنا عايشين فيها كما تيقولوا في السنة تيقولوا في الدين. ولكن نتوما قادرينش عليها، شنو باغيين ديروا؟ باغيين تحمقونا. انا براسي شي راه جاتني الشقيقة، انا وقيلا رمضان وقيلا غادي نفطر ونهني راسي. حمقتوني ولا تحمقتوني، كل واحد يدير اللي بغا وبعدو مني يقول لي شنو نديروا، راه حمقتونا.